السلام عليكم اخوان، اليوم بغيت نركب هادي ديال ال télécommande ديال centralisée. غنبارطاجيو les étapes peu à peu. فهذا هو ال plan ديال هذيك اللعيبة اللي شرينا من الانترنت. اللي بغى يشوف ال plan ديالو يدير pause ويشوف ال plan. وهنايا في الجهة الاخرى عندك ثلاثة ولا اربعة ديال les possibilités ها هما. فحنايا غادي نتكونسونطراو على هاد ال schéma هادي اللي فيها pneumatique، لان حنا عندنا تيحل وتيسد بالبومبا د الريح. فهاد ال plan هذا هو جبناه طبقناه هنايا. فكيف ما كتشوفوا هنايا دايرين ليك هنايا هاد الخط l'orange و ال black and white خاصهم يتلاقاو مع بعضياتهم. فجيت انا لهنايا orange black and white ها هما سوديتهم مع بعضياتهم. شنو اخر مازال؟ قال لك اسيدي خاصك الابيض مع l'orange كحل، الابيض مع l'orange كحل هما اللي خاصهم يتركبوا مع السلك ديال اللي كيدوز السونترال لور باش يحل ولا يسد. يعني بحال كتقطع ال circuit هنايا، ها هما راه داير لك هنايا واحد المقص، كتقطع ال circuit وكتركب نتايا هذاك orange black مع هذاك، والبيض حتى هو مع الدخلة. يعني واحد بحال باش كتعاود تسد ال circuit عن طريق هاد l'appareil هادي وخلاص. الشيء الاخر راه بقى ديال ها هو هنايا ديال السينيالات. لا بغيتي حتى السينيالات حتى هما تركبهم، ولا الا بغيتي باش دوز الضوء 12 فولت و la masse. فحنايا خصيصا بالنسبة ل 250 190 عندك هنايا هاد السلوكه هادو القهويين وهاد الابيض هذا هما اللي غادي نخدم بهم. هاد القهويين هما ديال السينيالات، هاد الابيض هو اللي كيتركب مع باش كتحل وكتسد، هو وهاد الليموني اللي فيه الكحل. فهاد راني خليتهم هنايا عريانين، ها هما نتوما كتشوفوا. هذا هو ديال l'orange ديال القهوي، ما كنصور غير بيد وحده راه شوية قضية محنسره. هنايا سوديت هاد الصفر مع الكحل مع الاحمر ديال la masse، وسوديت واحد اخر فينا هو هنايا واحد الكابل واحد اخر حتى هو كيتبرونشا مع la masse. هذا الصفر تيمشي مع الكحل تيتلاقاو مع بعضياتهم تيمشي مع la masse، وهذا اللي فيه صفر وكحل تيركب مع الاحمر. ما عرفتش علاش هذا ما غطيتوش حتى هو صراحة، هو اللي خاصو يتغطى لان فيه ال courant. فغادي ندير ليه دابا سكوتش وغادي نغطي هادشي. في الاخر خليت غير هادو ديال السينيالات، مازال ما عرفتش واش غنركبهم ولا ما غنركبهمش، وخليت هذا اللي ابيض وهذا ديال la masse وال courant. ودابا غادي نجربو نشوفو الخدمة كي غادي تطلع. فكما شفنا في ديك ال schéma، دابا جينا حيدنا ال coussin ديال اللور. هنايا تحت من ال coussin كاينه البومبا، ها هي كتشوفها كتكون راكبه بحال هكا، فهمتي. فهنايا كاين هذاك ال tuyau اللي فين كتصوط وكتمص في هذاك ال tuyau، ها هو هنايا هذا كتحيدو. وعندك هنايا واحد ال connecteur فيه ثلاثة ديال سميتهم ديال les pins هما هادو، وعندك هنايا ال plus وال moins هو هذا. فدابا هنا غادي نكونيكتيو هاد السلوكه ديالنا، غادي نكونيكتيوهم تماك. ما غاديش ندير ديال السينيالات، غنخليهم. غندير ال plus وال moins، وكتجي لهاد السلك هذا هو هاد الازرق هو اللي كتقطعو، وكدير واحد الجهة فيها هاد الابيض ومن الجهة الاخرى هذا، ونتوكلوا على الله. غادي نوريكم résultat final لانني خدام غير بيد وحده. اوكي الاخوان، بعد ما ركبنا هاد السلوك هادو هما نتوما كتشوفوا ال plus مع ال plus ركبناه، ال moins مع ال moins، ودرنا هادو ديال ال contact. راه مازالين ما مفيكسينش مزيان بالسكوتش، تنسكوتشيهم من بعد. هنايا حطينا l'appareil ديالتنا، دابا غادي نسدو عليها ان شاء الله الرحمن الرحيم. هكا نخشيو ال gomme هنايا بلاصتها، خصها تجي تدخل هنايا بلاصة فين غندفعها مزيان حتى غتشد بلاصتها، وغادي نخليو هادشي هنايا ونسدو عليها. المهم ها نتوما راكم كتشوفوا باش يبان لكم centralisé. فدابا ملي كنبرك راه كيبان لكم راه سد، غنحل ها هو غيفتح، نسد غنفتح. هذا ما كان هكا كنكونوا انستالينا ال boîte هاد اللعيبة ديال centralisé ولا ديال ال télécommande بوحديتنا.